12. زين، هاي السيارة او اي سيارة مارسيدس بشكل عام من هذا الجيل او الجيل اللي وراه، من تشوفون علامة المارسيدس هيجي، تشوفوها شلون ما طالعه برا هيجي. خل اشوفكم مقارنة بين هاي وبين علامة مارسيدس عاديه. شوفوا، هاي علامة مارسيدس عاديه، تشوفون شلون ما طابة جوا، ما صايرة قطعه واحده، طالعه من مكانها. بس تشوفون العلامة صايرة بهالشكل، راسا نعرف انه هاي السيارة يكون بيها مثبت السرعة الذكي اللي هو يصيحوا له ال adaptive cruise control. طبعا هيج سيارة يعني او هيج سيارة، هاي مواصفات تعتبر كلش تافهه. بس اريدكم تشوفون التفاصيل. شوفوا هنا مكتوب V12 12 سلندر. شوفوا ال AMG مكتوب على ال wheel من هنا. ال wheel هذا كروم اصلي، حتى السيارة تايراتها جديده، مع كونتيننتال، من ارقى النوعيات مال التايرات هي الكونتيننتال. شوف شنو هاي، والله بس يعجبني اباوع على هاي السياره، بالفعل تحفة فنيه. هسه خلينا ننتقل للداخل، الداخل اللي هو بالشغل كله. اول شيء طبعا، اول ما تفتح باب السياره، شنو اللي يلفت النظر؟ المساج مال الكراسي. الكرسيين بيهن مساج، هذا والجهة الثانية همينه. مثل ما تشوفون، عندكم هنا همين storage اذا تريد تحط غراضك هنا. طبعا اللي يركب هيك سيارة بال 2007 يدفع 13 شده، اكيد راح يضم الفلوس جوا هنا. ها، بالمناسبه، بس حتى قبل لا انسى، انا هاي السيارة اشتريتها ب 12,000 دولار، يعني بشده و20 ورقة مثل ما تشوفون بالشاشه، زائد الرسوم. ما اعرف الرسوم، 3 4 اوراق، يعني ناسي الرسوم ايش قد، ولكن اني اشتريتها ب 12,000 دولار او بشده و20 ورقه. هذا المساج هياته هنا مال كراسي. ال storage طبعا، اذا تريد تقدم الكرسي دقمه تدوسها. هو طبعا اكيد ما حد راح يقدر يقعد ورا اكيد يعني، ولكن ها انا ما اعرف ليش حاطيها الدقمه هنا بالضبط. هل اكو هنا مخزن؟ اي، اكو هنا من هاي. شنو هاي؟ شو هاي؟ منين ما اندار لها تطلع لي بيها شغلات. هذا الكتاب، الكتيب مالتها. هاي الجنطه بيها كل الكتب والمعلومات والاشياء مال السيارة اللي جت وياها من كانت جديده. هسه شنو؟ بضغطه زر نرجع الكرسي مثل ما كان. يا سلام يا سلام، والله هاي السيارة متعه، اي شيء بيها متعه، ما اعرف اني بعد. زين، نجي هنا، خلينا نصعد بالسياره. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. يعني سيارة فظيعه. شغله التكييف لان حاره. اول شيء بهاي السيارة تدفئه وتبريد بالكراسي مثل ما تشوفون. تحكم الكرسي هياته من هنا. هذا من تي من هذا بكل سيارات المرسيدس الفخمه، مو ال C class يعني، لا، ال E وفوق، حتى ال C والله بيها، بس يعني هذا يعني العلامة الفارقة مال مرسيدس. هذا طبعا الصندوق من هنا، كل شيء يم ايدك، ما تتعب يعني وتدنق وهاي مثل.